حبايب، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. بتعرفوا انا وين؟ انا بمطار سخيبول. كل ما بدي اطلع بال NS بلاقي حالي بطلع بروح بشم هوا، بجي على محطة ال NS اللي موجودة وين؟ في المطار. انا في المطار هلا، بقول يا رب لك ايمت هيك بدي انزل زيارة، اشوف امي، اشوف ابوي، اشوف عيالي، يمكن يطول لم الشمل. ايمت بدي اشوف هالفرحة، اجي اوقف مثل هالناس اللي عم بتشوف رحلاتها وين رايحة. ايمت يا رب، ايمت هيك بده يلم شمل الاحباب، ايمت؟ والله بعدي اصادا على مطار سخيبول وانا مالي طريق، ها انا مالي طريق، بس هيك بعدي هيك اصادا. شوفوا هاي رحلات الطيران وراي والناس عم توقف وبتروح وبتجي وبتدخل طبيعي. ايمت ايمت بدنا ننزل نشوف الاهل؟ ايمت بدنا ننزل نشوف الوالده والوالد؟ الله يجمعكم باحباب قلبكم. ايمت بدنا ننزل هيك زياره نلم شمل الاحباب؟ الله كريم. برتاح نفسيا لما بجي هيك بعدي على المطار 10 دقايق او ربع ساعه، بتفتل فيها شوي، بقول هيك هيك بده يصير وهيك بدنا نساوي وهيك بالايام ان شاء الله، وان شاء الله كله خير. الله يسعدكم ويجمعكم من احباب قلبكم، من قلب مطار سخيبول.